هذه من البقايا تاع الكاطو، راح ندير تحلية. تحلية درت طوفيه، بقات لي شوية، درت شيكولا، درتهم دايرة عسل المكونات الاولى تاع الكاطو اللي دايرتهم، كلشي بقى لي كاوكاو، بقى لي واش بقى لي درتو كل هنايا، ودرت له الشيكولا هاكا خلطته، راح ندير في التحلية. شوفوا هذا ال gâteau اللي عندي، هذا واش بقى لي الاخر، راح ندير طبقه هكذا، نكمل البلاطو ونعاود نرجع لكم. هذا واش بقى لي من الكاطو، هذا اصلا هذه الاخر تاع رمضان، تحلية تاع رمضان، هذا واش بقى في السلعة. شوفوا واش راح نفرغ لها هكذا، دا المصروف في البلاصة. قالها واش عندك ديري وخلاص، خلطي يا مدام، يا مدام خلطي بخطره. ها انا نخلط انا واش عندي واش بقالي، كي تخلص كلش مع بعضها. هاك ودوكا ندير طبقه واحدة اخرى تاع كاطو. الحبة تاع الكاطو عكستهم الكل، هنا ندير ثاني طبقه هكا، قلت لك يا مدام واش عندك مكونات في الدار خلطي وديريها تحلية. نزيد شوية منها. هكذا دوكا راح نعاود ندير لها طبقه تاع كاطو وحده. هنا درت روح هنا درت كاس تاع حليب وكاس شونتي، راح نفرخها هنا. الطبقة الاخيرة جاب لي بني بطه تاع fraise، شوف قلت والله نكملها هكا بها fraise من فوق. هاي واش رايكم في التحلية تاع اليوم؟ هاي واش بقى لي من الكاطو كلش درتو. شوف اعطوني راي تاعكم في التعليقات، جات بنينه ولا لا، لا جات مليحة ولا لا، لا البنه ما ذقتوهاش، جات مليحة ولا لا. هاي صحة فطوركم. يا مدام لازم تفرحي ولادك باي طريقه في الوقت اللي رانا فيه.